بالتأكيد ما يتعرض له اللاجئون الفلسطينيون في لبنان يمثل انتهاكا لحقهم، ليس فقط كلاجئين فلسطينيين وإنما أيضا كنشطاء حقوقيين من أجل حقهم في العودة إلى ديارهم. ومن موقعي كإعلامي وكناشط في المجتمع المدني هنا في العاصمة البريطانية لندن، أؤكد مرة أخرى وأعلن تضامني الكامل وتأييدي الكامل لحق الشعب الفلسطيني في الشتات في أن يحتفظ بصفته كلاجئ وبتأمين كل الشروط والظروف الملائمة له من أجل أن يواصل حياته حتى يعود إلى دياره بعد تحرير أرضه بالكامل. وأعرب أيضا عن انتقادي الكامل لكل القوانين المضيقة على حياة اللاجئين الفلسطينيين في لبنان، وأعتبر بأن هذه تصب في خانة أعداء القضية الفلسطينية وأعداء فلسطين بالتأكيد، وأن هذه القرارات التي تم اتخاذها في وزارة العمل اللبنانية ليست مصلحة لبنانية وليست مصلحة فلسطينية وليست مصلحة عربية. وأدعو عقلاء وحكماء القيادات اللبنانية إلى إعادة النظر في مثل هذه القوانين وتوفير كل ما يلزم للاجئ الفلسطيني حتى يواصل مسيرته، وأن يحافظ على صفته كلاجئ حتى يعود إلى أرضه بعد أن يتم تحريرها من الاحتلال. الشعب الفلسطيني يخوض معركة نيابة عن العرب وعن المسلمين وعن أنصار الحرية، ويجب على كل أحرار العالم بما في ذلك الدول العربية أن يقفوا إلى جانبه في هذه المعركة. ولا شك بالتأكيد أن دعم اللاجئين يعتبر هو الآخر أهم قضية في دعم القضية الفلسطينية من الخارج.